بما إننا في الشتا بنحب المشروبات السخنة، وخصوصًا لو كان فيها نسبة شوكولاتة فبتجذبنا كلنا وبنحب نشربها وبتدينا طاقة كده power من بداية اليوم. النهارده جمعت لكم 4 طرق من الhot chocolate، سواء الإيطالي أو الأمريكان أو المكسيكي أو الفرنسي، وهاقول لكم إيه هو أكتر واحد عجبني وإيه هو أغرب واحد فيهم. لكن يا ريت تعملوا لايك، واللي مش مشترك عندي يعمل اشتراك تحت في زر كده اسمه اشترك أو سبسكرايب، يضغط عليه وتختاروا الكل علشان يوصلكوا كل جديد. أول حاجة هنعملها وهو الهوت شوكليت الإيطالي. هتجيبوا حلة على النار أو كنكة عادية خالص، وهتحطوا فيه كوب ونص من الحليب أو اللبن. بعد كده هنجيب طبق صغير فيه معلقة صغيرة من النشا ومعلقتين صغار من الكاكاو الخام ومعلقة كبيرة من اللبن، وهنقلبهم بحيث يوصلوا للقوام ده. تمام، مش هنحط المكونات دي دلوقتي. هنحط الشوكولاتة في الأول علشان لما نيجي نحط اللبن وبعدها الشوكولاتة تسخن وتسيح الشوكولاتة. هنحط عليهم معلقتين كبار من السكر العادي ورشة صغيرة من الملح. هنحط بقى المكونات اللي موجودة في الحلة دي على النار على درجة حرارة متوسطة. انا ليه حطيت الشوكولاتة في الاول؟ علشان الشوكولاتة تسيح، لان انا لو حطيت النشا والكاكاو الاول الشوكولاتة مش هتسيح براحتها خالص. لازم ادوب الشوكولاتة كده مع اللبن علشان تسيح براحتها وتوصل للقوام ده. تمام. بعد كده بقى اول ما تسيح الشوكولاتة مع اللبن هنضيف مكون النشا الكاكاو اللي احنا عملناه في الاول. هنضيفهم كده بالشكل ده. عايزه اقول لكم ان ده احلى طعم في الهوت شوكليت اللي انا عملته. يعني انا عملت 4 مكونات. المكون ده الايطالي احلى نوع او احلى طعم بصراحه، لانه سميك كده وتحس ان الصوص بتاعه جميل، يعني مش عامل زي المية كده. بصوا من سمكه حاجة كده جميلة، سمكه سميك جدا. وده احلى طعم انا دقته بالنسبة للأربعة اللي احنا عملناهم. هتصبوا بقى وهو سخن كده، وتحطوا عليه مارشميلو، تحطوا عليه اي تزيين انتوا تحبوه. بصوا القوام ده كمان لسه وهو دافي او هو سخن كمان. لما يبرد بيكون سميك كده وطعمه تحفة. انا حطيت هنا عليه مارشميلو، مش عايزة اقول لكم الطعم مع الهوت شوكليت، المارشميلو مع الهوت شوكليت حاجة كده خيال. نيجي لتاني نوع وهو الهوت شوكليت الامريكي. هنحط برضو نفس كمية الحليب، كوباية ونص من الحليب على البوتاجاز، وهنحط حوالي قطعتين كده صغار من الشوكولاتة. هنا بقى هنقلب الشوكولاتة على البوتاجاز بحيث برضو تسيح زي الطريقة الأولانية. وعلشان نحط المكونات التانية، عايزة اقول لكم ان الامريكي ده قوامه مختلف تماما عن الايطالي. بصوا هنا الشوكولاتة ساحت مع اللبن بالشكل ده. بعد كده بقى برضو نضيف رشة صغيرة من الملح، ما تكتروش، ومعلقتين او معلقة كبيرة من السكر على حسب ذوقكم او على حسب ما انتوا تحبوا الطعم. بعد كده هتحطوا معلقة كبيرة من الكاكاو. الكاكاو لازم يكون خام، وهنقلب المكونات دي مع بعض كويس بحيث تمتزج بقى مع بعض كده، علشان هنشوف هنعمل ايه دلوقتي. يعني لازم تدفيهم كده على النار علشان الكاكاو ينسجم مع الحليب والشوكولاتة كمان تسيح براحتها. كده خلاص المكون التاني بقى جهز. هنجيب بقى الفنجان بتاعنا ونصب الخليط الهوت شوكليت الامريكا ده. بصوا القوام مختلف تماما عن الايطالي، يعني القوام هنا خفيف جدا عن الايطاليان هوت شوكليت. بس الطعم مقارب ليه، لكن الطعم ما بيختلفش قوي عن الايطاليان، لكن القوام هو اللي بيختلف تماما. نيجي لتالت نوع وهو الهوت شوكليت الفرنسي. نيجي هنا بقى للاختلاف، يعني الهوت شوكليت الفرنسي مختلف تماما عن الامريكان والايطالي. هنجيب بقى كوباية ونص من اللبن برضو،
هنا بقى نجيب عود من القرفة. لازم نحط القرفة مع اللبن فترة بحيث ان اللبن يدفى كده وياخد طعم القرفة. هنحط هنا رشة صغيرة من الفانيليا السايلة او الفانيليا الباودر المتوفر عندك حطيه، لكن لازم اللبن يدفى مع القرفة بحيث انه ياخد طعم القرفة في الطعم. طبعا طعم القرفة كلنا بنحبه، جربوه هيعجبكم جدا. هنشيل بقى عود القرفة بعد ما يغلي شوية مع اللبن، وهنبدأ نحط المكونات التانية: معلقة كبيرة من السكر او على حسب ما انت تحبي، رشة صغيرة من الملح. طبعا اللبن هنا ريحته بالقرفة بصراحة جميل جدا. هنا بقى هنحط معلقة كبيرة من الكاكاو الخام، وقطعة كده من الشوكولات اي نوع انتوا تحبوه، وهنقلب المكونات دي مع بعض علشان الكاكاو ينسجم مع الحليب وقطعة الشوكولاتة تدوب كده مع اللبن. كده المكون التالت بتاعنا خلص. هنجيب الفنجان بتاعنا ونصب الخليط الهوت شوكولات الفرنسي. هنا بقى عايزة اقول لكم ريحة القرفة طالعة من الفنجان. طبعا الناس اللي بتحب القرفة هيحبوه جدا جدا. هنحط برضو القرفة علشان تزود نكهة المج وغطست كده مع الفنجان. طيب، هنا بقى المكون الرابع: هنحط كوباية ونص من الحليب، نفس المقدار في كل مرحلة. هنزود هنا الشوكولاتة، هنحط حوالي 200 جرام من الشوكولاتة. يعني الهوت شوكولات المكسيكي قريب من الإيطالي لكن خفيف برضو في سمكه عن الإيطالي. نسبة الشوكولاتة هنا عالية لأن احنا مش هنحط كاكاو. هنحط برضو رشة صغيرة من الملح ومعلقة كبيرة أو صغيرة من السكر لو انتي حاطة شوكولاتة مسكرة. هنا بقى المكون المختلف تماما، مش عارفة انتوا هتحبوه ولا لأ. معلقة، نص معلقة صغيرة من الشطة. تخيلوا بقى الشطة مع طعم الشوكولاتة. طبعا ما تنسوش عود القرفة. تخيلوا بقى القرفة مع الشوكولاتة مع الحليب. بصوا جربوه وقولوا لي رأيكم. انا يعني انا كمني بحب الشطة فحبيت المكون ده برضو. تحس ان هو سميك برضو شوية. وتخيلوا بقى الشوكولاتة مع سخونية الهوت شوكولات، حاجة كده مش هقدر اوصف لكم، لازم تجربوها. هنا برضو هنا صبيت بقى المكون بتاعنا. لسه عود القرفة موجود لكن انا شلته بعدين. جربوا بقى الطعم ده وقولولي ايه هو احلى طعم انتوا عملتوه او عجبكم. بصوا هنا هتلاحظوا ان هو سميك شوية كمان زي الايطاليان، لكن الايطالي طبعا سمكه اشد، يعني اكتر واحد فيهم سمكه هو الايطالي شديد شوية. كده خلاص الهوت شوكليت خلص بتاعنا. اتمنى تجربوا كل الانواع دي، يعني كل يوم كده جربوا نوع وقولولي ايه احلى يعني نوع انتوا حبيتوه. انا عن نفسي حبيت الايطالي لان طبعا كلنا بنحب الشوكولاتة، ف حاجته طعمه او طعمه سوري طعمه تحفة تحفة بجد يعني. اتمنى تجربوا الانواع دي وتقولوا لي رايكم. وما تنسوش بقى لايك واشتراك في القناه علشان اول ما انزل اي فيديو جديد يوصل لكم ان شاء الله. والسلام عليكم.